لو انت لسه مبتدئ في الجيم، لو انت لسه رايح الجيم، في كام حاجة لازم تخلي بالك منها وما تزودش عنها. ايه هي الحاجات دي؟ هنشوفها مع بعض. اول حاجة واهم حاجة، لازم تشيل الوزن اللي تقدر عليه. ما تشيلش وزن اكتر من استطاعتك. ليه؟ عشان خاطر مفاصلك يا بطل الابطال. وتاني حاجة ومن الاساسيات، اللي لازم يكون الاداء الحركي بتاعك والتكنيك بتاعك صح ومظبوط. ليه؟ عشان خاطر ما يحصلكش اي اصابات لا قدر الله، او اي حاجة تضرك عن اداء التمرين بعد كده. فدي برضو من الحاجات المهمة جدا. حاول ان انت لما بتيجي تتمرن ما تتمرنش ساعات كتيرة في الجيم. حاول ان انت تخلي تمرينك من 30 45 دقيقة، ساعة بالكتير. ده هيخلي العضلات بتاعتك بتنمو بطريقة صح، ويبقى تمرينك كمان صح. اروي نفسك. اهم حاجة اللي انت تشرب مية كويس جدا. حاول اللي انت تخلي المية عندك كل نص ساعة لازم تشرب كوباية مية. اروي نفسك يا اخي. ما تستعجلش النتيجة. اهم حاجة سنة سنة، يوم ورا التاني، لغاية ما توصل لهدفك. النتيجة عمرها مش هتبان من يوم او يومين، فما تيأس.